رؤوف يتهم أم المساكين بالسرقة والمتاجرة على حساب المساكين. حتى راك مسميه روحك ام المساكين، على اساس راكي ديري في الخير وراكي تعاوني في المساكين والفقراء. هذه ما اسمهاش ام المساكين، هذه اسمها تجارة بالمساكين ولا على ظهر المساكين اختي. نحو منا ومنا، ها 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 ها، واحد طوماطيش وواحد شامبينيون. غنحبس هنا خاوتنا. الاخت باطا طوماطيش، باطا طوماطيش شحال دير محمد؟ صغيرة ولا كبيرة؟ باطا طوماطيش صغيرة. كيما هذه يدير واحد، هذه يدير 35 كاو. 35000 صح. باطا شامبينيون كبيرة كي تكون دير 150000. عندك واش تشوف شامبينيون هاي. c'est bon c'est bon، شوف خليني نكمل باش يفهم. يتسمى يا اختي ربي يعاونك في الحاجة اللي كديري فيها، وحاجه تاع 75000 دير 75000 وزيد لها 30000. دير 100,000. يتسمى 100000، كلش 100000. يتسمى انت كيفاش انسان يجي يدعمك بمليون، تنحي زوج صوالح تاع 75000 وتاع 30000 وتقولي رانا شغل رانا نتعاندوا على الخير، وزعما كي درت انا هذه الحاجة نعاون وتسمي روحك ام المساكين. انت ما عند انت انت انا خير منك في حسن التربية وخير منك في سوء التربية. الانسان هذا حبيب، الانسان هذا دار abonné وبغى يدي الفكرة، parce que هذا مريض، مريض شخصي، ما فهمتش، مريض نفسي، عنده عقد نفسيه، ما فهمناش. احنا مشيتها معاطيه يا ولد الناس، احنا مشيتها معاطيه في les stories، وانا اوبيرا يبقى خويا ونبقى نشكر فيه حتى نموت، ها نبقى دايرات فوق راسي حتى لهنا، مهما ديروا عليه ومهما ديروا يبقى خويا وما نهدرش فيه ويهدر فيه وكاع شي قال فيك صحيح، انت كي غيرك هاي. كما سمعتوا قالها هذه التجارة على ظهر المساكين، يعني indirectement راكي تسرقي أموال المساكين. رؤوف مثلا قال لها كيفاش يدعمك بطيارة اللي دير مليون وانتيا هذيك المليون تصدقي منها غير بواطة طوماطيش وشامبينيون، بواطة طوماطيش وشامبينيون دير غير 100000 مثلا، هذوك 900000 وين راحوا؟ وللعلم يعني هي تبيع هذوك المنتوجات في ال live من خلال الداعمين باش تصدقهم. واحد طوماطيش وواحد champignon، est-ce que الطوماطيش والشامبينيون يديروا مليون؟ وزيد رؤوف قال لكم يعني ام المساكين قالت له بلي راك تعاند فيا، يعني باينة بالك هو ما حملهاش هذه راك تعاند فيا. وهذا الفيديو لازم توصلوه لرؤوف وام المساكين قبل ما يدخلوهم للحبس ولا يتعاقبوا، على خاطر هما مؤثرين وعندهم جمهور يتبعوهم وهما اللي يتعاقبوا الاولين. وكاين بزاف اللي ما على بالهمش بلي جمع التبرعات بلا ترخيص هي جريمة ويتعاقب عليها، وهذه غير كيما برك خرجت التعليمات تاع منع جمع التبرعات، parce que شافوا بزاف الناس راهم يديروا جمع التبرعات سواء في الحوانت سواء في المساجد، n'importe واحد ولا يجمع التبرعات. اما لا بالكو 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 ووصلوا لهم الفيديو هذا قبل ما يتعاقبوا عليه.